صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله. You should going into the last round. You know, if you didn't put that full all up. السابعة. شوف السابعة. شوف السابعة. يسوي كعبة خلاص ما تسوي